كنتردد على الوكالة ديال شعبي كاش، اما نصيفط فلوس ولا نستقبلهم. هاد المرة جيت عندهم باش ناخذ فلوس، واذا بيا تنتلاقى بشي ربحه ديال راس السوق اللي من المبلغ ديالها هي 5000 درهم. انا فرحان بزاف بهاد الربحه ديال راس السوق، وشكرا شعبي كاش. واحد السيد اليوم كيربح معنا اللي هو client ديالنا سميتو محمد دامبي، ربح معنا في واحد المسابقة اللي كتكون العام بمناسبة العيد الكبير. ربح معنا واحد المبلغ 5000 درهم. جا عندنا والتزم بكاع الاجراءات وخدا الفلوس ديالو وهو فرحان، وبالتوفيق للجميع. مسابقة راس السوق هي واحد المسابقة اللي غادي تدخل الفرحة على 1000 زبون لدى وكالة الشعبي كاش في كاع انحاء المغرب. يكفي انكم تصيفطوا او تستقبلوا فلوسكم في وكالة الشعبي كاش.